يا هلا والله، اليوم راح اسوي معكم احلى وصفة كوكيز. تابعوا معي الخطوات. اول شي راح انزل زبدة. عندي هنا تقريبا 3/4 كوب الزبدة، راح اخلطهم. بعدين راح انزل عليهم كوب سكر بني رطب وربع كوب سكر حبيبات اللي هو السكر العادي. اذا ما توفرت الزبدة الحيوانية في البيت او ما قدرتوا على سعرها لان بيكون سعرها دبل، ممكن نستخدم زبدة نباتية. الكيلو ب10 ريالات، مرة رخيص. طيب راح أضيف بيضة، نخلط المزيج. وراح أضيف صفار بيض ونرجع نخلط المزيج. بعدين فانيلا. آخر شي راح أضيف المواد الجافة اللي هو عبارة عن طحين، بيكربونات الصودا، رشة ملح. أول ما يختفي عندنا الطحين خلاص كذا العجينة صارت جاهزة. آخر شي راح ننزل حبيبات الشوكولاتة تقريبا من كوب إلى كوب ونص على حسب احتياجكم انتو، كل ما كان أكثر كل ما كان أحلى. أما الآن راح أدخل الفرن على حرارة 180، تاخذ تقريبا من 9 دقايق إلى 12 دقيقة. وبس كذا خلص وصفة اليوم. أتمنى الكل يجرب وصفة اليوم، وبالعافية عليكم.